لا انا الله شو بلاني بكل رفيق حمار اكثر من الثاني. ربيع كان هون زلمة، طلع على بريطانيا رجع طنط. بهلول بنفخة نفخه بصير فراطه بالارض. يا حبيبي ذكرنا القطقه منط. عباس انا امي بالمستشفى وابي بالسجن وسيارتي انضربت وحبيبتي خانتني وجاري بيعلي صوت التلفزيون وما بيخليني نام. إيه هات الخلاصة، اختصر يا بخش القلب. معك 2 يورو بس بدي اشتري كيس شيبس. ولك انت خبي شي، شو دخل امك وابوك وجارك وبطيخك بكيس الشيبس؟ ونسيت اقول لك استاذ الرياضيات كان يضربني بالصف. مشان الله اعطيني اشتري كيس شيبس، الله يوفقك. ولك اخ عباس ابو المشاكل. انت بدك تضل حريمه ولا ما بدك تبطل شحادة وتعتمد على حالك؟ شو بدي اعمل يعني؟ ما عم لاقي شغل. ايه وانا لقيت لك احلى وظيفة، رح خليك تبوس جراباتي عليهم. ايدي بزنارك. شو؟ رح نسرق بنك. نسرق بنك؟ شنو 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 نسرق بنك؟ انت منو ساقك علي يا ورع؟ ولك نحن رجال والرجال ما بتخاف، نحن لازم نصير اغنياء ونشتري بيوت وسيارات وبلاي ستيشن كمان وشو ما بدنا. الزبدة يا عباس انك واحد جحش جحش وتريد تحبسنا، هذا الكلام تراه خطير. خلصنا مطلق، بدك تروح معي انا وبهلول لما لا؟ يا ورع حرام عليك، السرقة حرام حرام السرقة. يعني شو؟ خلاص انا معاكم وبس نصير اغنياء نتوب. مطلق ابو النسوان. متى مباشر العملية؟ اليوم. سعاد كاشفة الأسرار، لك يا حرق حريشك يا سعاد. بس يا سعاد هذا الحكي بيني وبينك. ها طبعا حبيبي مطلق سرك ببير، اصلا انا من مواصفاتي اني بحافظ على خصوصيات رفقاتي الخواريف. لك ايه ايه مثل ما عم اقول لك، هذا مطلق وعباس وبهلول بدهم يسرقوا بنك، بس هن حلفوني ما اقول، بس انت بتعرفني وما فيني ما اقول لك. بس اعمل مثلي، ها خلي سرك بالبير بالبير. ها sure sure don't care سعاد، لا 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 ما تخافي، bye bye. Hey hello. حبيبي قرب. Yes hello police. Listen حبيباتي، هلا رفقاتي رايحين يسرقوا بنك، روحوا حاصروهم، الانجاز بدهم يسرقوا ويصيروا اغنياء من دون ما يخبروني، وهذا الشيء ما بيصير. واسمعوا كمان حبيباتي، في بنت girl اسمها سعاد، هي عم تتستر على الجريمة، روحوا حاصروهم وامسكوها اول وحدة. Thank you thank you، واول ما اشوفكم رح اجيب لكم علبة مارشميلو معي. Bye bye. اتركوني الله لا يوفقكم، لك يخرب بيتكم، شو هالشلة العاطلة هي؟ اصدقائي بدنا نوصل خلال 24 ساعة لل 75,000 like كفالة لحتى نطلع من السجن، الله وكيلكم. وشغلة تانية بدي لكم اياها، قولوا لي مين صاحب هي الورطة كلياتها؟ مين صاحبها؟ اكتبوا لنا كلياتكم بالكومنتات. لك اتركوني عم بتكركر من رجلي.